اخواتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وصحة جيدة. اليوم ان شاء الله غنقدم لكم قريشلات مالحين. ان شاء الله كنتمنى يعجبوكم وتحضروهم ان شاء الله في البيوت ديالكم. هاد القريشلات كيكونوا من هاد المقادير هادو اللي كيف كتشوفوا. على بركة الله نبداو في المكونات. نحتاجوا لتحضير القريشلات كيلو ديال الفرص من النوع الممتاز كيف ما كتشوفوا، كاس ديال الزيت المائده، كاس ديال اليوغورت طبيعي، معلقه المايونيز، معلقه الكيتشوب، 100 غرام الزبدة، كاس ديال الماء، خمارة حمراء، معلقه كبيرة ديال الخل، معلقه كبيرة ديال التحميره، معلقه كبيرة ديال الزعتر، معلقه ديال النشا كبيرة. كنحتاجو 3 ديال المثلثات ديال الفرماج، معلقه كبيرة ديال الهريسه، 2 فصوص ديال الثوم محكوكين، وقبيصه ديال الملحة، نصف معلقه صغيرة ديال الملحة. ندوزو ان شاء الله كيفية. وعلى بركة الله نحطو كلشي المكونات في هذا الوسط ديال الفرص. نحتفظوا بالخميره هنا في الجنب. بعد ما درت كاع المكونات في سميتو ديالي، غادي نحاول باش نجمعهم كاملين. بعد ما درت كاع المكونات وخلطتهم كيف ما كتشوفوا، الا الماء بطبيعة الحال، حيت الماء هو باش غادي نجمع الخليط ديالي. دروك ان شاء الله غادي نجمع الخليط ديالي بهذا الكاس ديال الماء، ونتلاقاو ان شاء الله بعد ما نجمع العجينة. بعد ما جمعت العجينة ديالي كيف ما كتشوفوا، درتها في هذا المون واحتفظت فيها واحد 5 ديال الدقائق حتى العجينة ديالي طلقات ولات بحال هذا الشكل اللي كتشوفوا. غادي نوريكم دابا طريقه التحضير. غادي ناخذ شوية ديال العجينة وغادي نحاول نديرو بحال هكا. غادي نوريكم غير واحد شوية في طريقه التحضير، وغادي نمشي انا غادي نكمل الكمية ديالي. بعد ما نديرو بحال هكا غادي نديرو لهم بحال هكا. انا غادي نديرهم على شكل قريشلات. غادي نقطعوهم على هذا الشكل هكا قريشلات. نستمر بهذه العملية حتى نعمر لاطه ديالي. على شكل لويزه بحال هكا. بعد ما نكمل المون ديالي كامل بالقطيع باللويان والقطيع كيف ما وريتكم ما قبل، غادي ندخلها للفران. درجه الحرارة ديال الفران 180. غادي نشعل عليها من التحت حتى تطيب، وغادي نعاود نطفي الفوق ونشعل لتحت باش تاخذ شوية ديال اللون. اللي ما عندوش الفران ديال الطوبي، ديال الفران ديال الغاز، غادي نديروا الحلوة ديال القريشلات ديالنا الفوق حتى نشوفوهم طابو من التحت، وغادي ننزلوهم واحد نصف دقيقة لتحت حتى ياخذوا واحد شوية ديال ال brillant، يوليو ذهبيين شويه. ونتلاقاو من بعد ان شاء الله ما يطيبوا القريشلات ديالنا ونوريكم الشكل النهائي ديالهم. ورجعنا لكم البنات بعد ما طيبنا القريشلات ديالنا. كيف ما كتشوفوا راه كيجيو رائعين وهشاش تبارك الله ولداد وبنان. كنتمنى ان شاء الله توجدوهم في البيوت ديالكم وتشاركوهم مع الناس والاحباب ديالكم اللي كيجيو عندكم ان شاء الله. كنتمنى منكم ايضا ما تنساوناش باللايكات وتضغطوا على الزرار باش توصلوا بالجديد ديال القناة ديالنا، وتعاونوا معنا بالدعم ديالكم. وكنتمنى لكم كاع السعادة اللي في الدنيا، وشكرا على التشجيعات ديالكم. كنتمنى ان شاء الله تلاقاو في فيديو جديد باذن الله تعالى، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.